السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله معانا عرض جديد، عرض مميز، شقة بقلب الخدمات على بعد دقيقتين مشي من البحر وخطوات من الشارع الرئيسي، بموقع ممتاز، موقع سكني، شقة برسبشن بمساحة كبيرة، شقة مسجلة بالجمعية، مكونة من غرفتين ورسبشن وحمام ومطبخ، بالدور التاني بحري شرقي، شقة مساحتها 125 متر، ده المطبخ، مطبخ مقفول، شقة بها عداد كهرباء خاص وعداد مية خاص، آخر فاتورة كهرباء وآخر فاتورة مية، ده الريسبشن من زاوية تانية، شقة تشطيب الترا سوبر لوكس، جسم بورد ألوان هادية وجميلة، شقة تحفة تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري، بقلب الأسواق التجارية والمطاعم وحمامات السباحة. دي البلكونة، مساحة العمارة بالكامل 250 متر، الدور فيه شقتين، شقة بالدور التاني بحري شرقي ويوجد أسانسير بالعمارة، شقة تطل على شارع 12 متر، ده الشارع وفيو البحر، شقة بعمارة مكونة من 5 أدوار فقط ويوجد حارس خاص للعمارة، عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، الأوراق والمستندات بتتم في القاهرة، في مدينة نصر، في رابعة العدوية في شارع الطيران، ويوجد اتحاد ملاك بالعمارة لصيانة العمارة. العنوان في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، مدينة سكنية بنسبة 60%، قرية بها جميع الخدمات العامة، أسواق فتح الله ومكان ATM وحمامات سباحة وسينما، ده المطبخ من الداخل. دي صالة التوزيع للغرف. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتتابعوا عروضنا الجديدة كل يوم على قناة الشركة العالمية شاطئ النخيل اسكندرية. ده العداد الكهرباء، العداد القديم، إن شاء الله لما بيحصل نصيب بيبقى موجود آخر فاتورة كهرباء وآخر فاتورة مية. دي الغرفة الأولى. ويوجد بالقرية أمن وبوابات وحاجز أمواج وشاطئ خاص وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي، فندق القوات المسلحة، وحمامات سباحة دانا بلازا، وحمامات سباحة ميرا، ومول فتح الله، وسينما واسم شرطة، وكنتاكي وبيتزا كوين وجاد ومكان ATM وسنترال والملكي، ومحلات ملابس طوال العام. شقة بسعر لقطة جدا بقلب الخدمات، مكونة من غرفتين وريسبشن وحمام ومطبخ، بالدور التاني بحري شرقي، شقة ليس عليها أي متأخرات أو مديونيات، استلام فوري في نفس اليوم، البيع كاش وتقسيط. شقة بسعر لقطة جدا، سعر الشقة كاش 310,000 قابل للتفاوض، وانتظرونا إن شاء الله في عروض أخرى. كان معكم محمد سعد وشكرا. استلم فورا بأجمل شواطئ العجمي، وحدات تبدأ من 85 متر وحتى 160 متر، تشطيبات راقية وعقود مسجلة. استمتع بخدمات المدينة من شاطئ خاص وحواجز أمواج وأندية وحمامات سباحة وفتح الله ماركت وكافيهات ومطاعم وملاهي وسيرك، وأمن 24 ساعة، وحدات على البحر مباشرة وبالتقسيط على 24 شهر.